السيرة تاعنا تاع الحكم تاعنا كانت سيرة خاطئة من ناحية أنها أهملت الجانب الأخلاقي. نقول لك أنا أهملت واحد أهملت الجانب كنا عندنا الأخلاقي. احنا الجانب الأخلاقي. شوف نقول لك مثال فقط. كان عندنا احنا الخدمة العسكرية إجبارية، كل واحد يروح الخدمة العسكرية يبقى عامين، وكان الآن صاروا لها 18 شهر. كاين واحد راح الخدمة العسكرية، أنا كنت صغير ذاك الوقت، وقالها بكل يعني بكل وضوح. قال لك لما تكون في العسكر في الجيش وما تكفرش على ربي، يعني ما تسبش الذات الإلهية، ما يخافوش منك. أعوذ بالله، أعوذ هذه بالله. هي. نعطيك واش كاين يعني لحظة هذا. لحظة لحظة، كيف عاود. لما تكون في الجيش تخدم الخدمة العسكرية الإجبارية، لو لا تسب الذات الإلهية لا يخافون منك. لا يعني هو قالها هكا، هو قالها بكل يعني بساطة، ما على باليش كيفاش في التطبيق ولا كأنه يعني في مخيلة بعض الناس أنه لما تكفر على ربي أنت قوي، لأنك ما خافش الله الذي خلق السماوات والأرض وما لا خافش تخاف منه. منه. فأنت لا يشق لك غبار بهذا المنطق يعني. أوه، معقول يعني أنت تسب الذات الإلهية حتى تثبت أنه حتى الله سبحانه وتعالى لا تخاف منه، وبالتالي أنت جبار وخطير نعم. وينبغي أن يخاف منك. نعم طبعا لا يعمم هذا الأمر، ما نقولوش الله. ما نعموش. يعني كيفاش يعني. العسكرية، أنت قلت في يعني العسكرية، كيف ما ايه هذا تعمموا؟ قال لي، هذا راح للعسكر، قال لك لو تكون في العسكر ما تسبش الذات الالهيه، ما يخافوش منك. انا عندك كان هذه العقليه يعني. ناس يعني حياه ناطقه على كل حال، ما عندها اي فعل ولا اي تكوين ولا هذا، مش لا نعمم الامر. الجزائر قوة ضاربة. يعني هذا السيد هذا اللي سمعته خرج من الجزائر، هو في عمره 21 سنة، مشى لأوروبا يعني، وشاف وقرا وفهم بأن داك الشيء اللي تربوا عليه راه فقط عنترية. والشيء اللي قال شيء خطير جدا، يعني قال لك باش يخافوا منك في الجيش، يعني باش تكون شخص قوي وكل شيء كيخاف منك خصك تسب الذات الإلهية. يعني اللي كيسب الله وهو اللي كيخافوا منه. يعني واش هذا الشيء هذا فري؟ واش هذا الشيء هذا كاين؟ يعني هذه القضية هذه ديال السبان والعنترية وحنا أحسن ناس في العالم وحنا أقوى ناس وأقوى دولة، يعني هذا حاليا باقيين كنشوف كيطلعوا كيسب السبان المهم 10-0. ولكن باش يطلع شي واحد يفتح معاك الحوار وتجيب انت وياه في الهضره لا. هادشي اللي كاين الاخوان، هادشي اللي عطا الله. الى عجبك الفيديو دير جيم للفيديو، بارطاجي الفيديو. الا كنتي كتشاهدني اول مره دير متابعه الصفحه باش يوصلك الجديد. السلام عليكم.